السلام عليكم على كل مشاهدين Deutsch lernen. Heute sprechen wir über Possessivartikel. Und das bedeutet auf Arabisch Damo'er al-Milkeye. Okay, wir fangen jetzt an. Wir haben 9 Personalpronomen. Wir haben das gut studiert. Ja? Okay. Und wir haben heute die Possessivartikel oder die Possessivpronomen von dieser Personalpronomen. احنا كنا درسنا كويس جدا الضمائر الشخصية. النهاردة جايين نتعلم الضمائر او اسماء الملكية لكل ضمير منهم. واحنا زي ما قلنا واتفقنا احنا عندنا 9 ضمائر شخصية. نعيدهم تاني سريعا عشان لو حد كان ناسيهم. ايش دو اير اس زي فير زي زي جروس اير. اوكي داس ايست اودر داس زيند دي بيرسونال برونومن. اوكي عايزة بقى اعبر عن الحاجة او اي حاجة عايزة اخصصها واخليها ملكية. لو ملكي هقول ايه؟ ملكك انت هقول ايه؟ ملكه هو ملكها هي اونز فايتر. في كان في كان ايش داس زاجن. ممكن اقولها ازاي؟ قال لي لو هقول ايش فاي حاجة تخص ملكيتي انا هقول عليها ماين اودر ميني. ماين اودر ميني. اند في ويسن داس انترشيد jetzt zwischen mein und meine. اوكي هنعرف الفرق ما بينهم يعني. بس اي ملكيه مع ايش حاجتي انا بقول mein und meine. und wir haben auch beispiele يعني ما نقلقش هنلاقيها كمان امثله. zum beispiel das ist mein ball, das ist meine tasche und so weiter. اوكي das ist ich. طيب ما دو دو لو عايز اقول الحاجه دي ملكك انت فهقول داين اودر دايني. داين دايني. ماين ماينه داين دايني. اوكي طب لو حاجه ملكه هو بتكلم على صاحبي ومش موجود وبقول له هو توم باي فيل ما جاش النهارده هو كتابه فين؟ كتابه هو تبقى زاين اودر زايني. اوكي اند وير هابن اوخ اس زيها زي ايه بالظبط تاخد زين او زينه مفيهاش اي مشكله خالص الاتنين بياخدوا زين او زينه. اوكي wir haben auch sie. sie für singular sie المفرد بمعنى she und die possessive und possessive artikel ist ihr oder ihre. ihr oder ihre. اوكي wir wir bedeutet we und possessive artikel ist unser oder unsere. sie هنا بمعنى they. we possessive artikel بتاعها يكون ihr auch oder ihre زيها زي sie. يعني لو لاحظنا هنلاقي ان sie و sie و sie هيبقوا شبه بعض و er و sie و s و er و s شبه بعض. sie ihr oder ihre und sie groß ihr oder ihre groß auch. خلي بالنا الفرق ما بينهم واضح جدا. هنا دي groß und das ist klein. okay ihr hat oder wir haben mit ihr euer und oder eure. euer und eure. ونخلي بالنا لما جيت احط في eure الايه في الاخر شلت ال اللي قبل الاعر فنخلي بالنا من النقطة دي. تمام نوخ einmal ich sage das noch einmal. mein meine dein deine sein seine ihr ihre. mein meine dein deine sein seine ihr ihre. في اي مشكلة؟ unser unsere ihr ihre ihr ihre groß und ihr euer eure. اوكي ده سيست اونزر بوسيسيف ارتكل. اوكي
wann, was haben wir jetzt? Jetzt haben wir Unterschiede zwischen mein und meine. Was ist Unterschiede zwischen das und das? Und sein, seine. Mein, meine, sein, seine, ihr, ihre, unsere, unsere. Was ist Unterschied? ايه الفرق ما بينهم؟ احنا لو لاحظنا هنلاقي في كله ماين وماين، داين وداينه، كل اخرها ام اند از جبت اي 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 اي. اوكي، ايه الفرق ما بينهم؟ قال لي الفرق هنا في الجينوس بتاع الكلمه، يعني اذا كان فيمينين ماسكولين نيوترال بلورال، هو ده الفرق عندي. لو انا هتكلم على ماين داين زاين ير انزغ انز فايتر، ده هيكون بيجي مع الكلمات اللي اداتها دير اند داس، يعني بيجي مع الماسكولين اند نيوترال. اوكي، نوخ اين مال ماين وداين وزين اللي مش اخرهم ايه، بيجوا مع دير اند داس، مع الاسماء اللي بتاخد الاداه دير وداس، والاداه مش انا اللي بتحكم فيها زي ما احنا متعودين، وزي ما احنا عارفين ان انا بحفظ الكلمه بالاداه. اوكي، يعني تيجي مع المذكر والمحايد. يا بالنسبه بقى لماين داينا زاينا ايغا اونزغ اويرا اونز فايتر، كومت ميت دي سنجولار اند دي بلورال. اوكي، يعني ميت فيمينين اند بلورال. اوكي، ده كده الفرق اللي كان ما بين الماين والماينا والداين والداينا وزاين وزاينا اونز فايتر. كده مفيش اي مشكلة، اعتقد ان الموضوع واضح جدا وسهل ومفيش اي مشكلة لحد دلوقتي نهائيا. يعني الفكرة بس ان احنا عايزين ناخد بايشبيلة علشان نعرف هنستخدمهم ازاي في الجملة. تعالوا نشوف مع بعض. Wir haben jetzt Beispiele. اوكي، Beispiel Nummer 1 بيقول Das ist mein Vater. ايه اللي حصل؟ اولا انا عايزه اترجم الجمله وعايزه حاجه تانية من الجمله، عايزه اعرف ازاي احل ده لو جاي لي في سؤال مثلا. يعني لما قلت داس است ماين فاتر يعني هذا باباي. طيب، هو لو جاي لي في اسئله بالنسبه للاولاد اللي بياخدوا امتحانات وعايزين، ده بعيدا عن اللي بيتكلموا، عايزين يعرفوا ازاي احل البوسيف ارتكل، هو في الامتحان يا اما هيجيب لي ماين يا اما هيجيب لي فاتر، وهيقول لي احط الجزء الثاني. يعني لو جاب لي فاتر انا هنا محتاجه اشوف الاداه بتاعته. فاتر ديت اداتها دير داس دي ودار دي بلورال، علشان على اساسها انا احدد تبقى ماين ودار مايني، داين ودار دايني. تمام، فيبقى اول خطوه بالنسبه للناس اللي عندها امتحانات وبتحل اسئله لازم اكون حافظه الأداة كويس جدا عشان هيشيل جزء من الاثنين. وطبعا في كلتا الحالتين اذا كنت انا بستخدم اللغه ككلام بس مش في امتحانات او حاجه، او بستخدمهم في امتحانات، انا محتاجه اعرف الارتكل بتاعت الكلمه. تمام، داس ايست ماين فاتر، انا استخدمت ماين هنا ليه؟ علشان فاتر اداتها دير. جميل جدا. طيب نمرة 2 داس ايست ماين موتر، اللي حصل موتر اداتها دي، هو لو كان جايب لي مثلا ماينه وقال لي اختاري ما بين فاتر وموتر، هعمل ايه؟ هشوف الارتكل بتاع فاتر وهشوف الارتكل بتاع موتر، وساعتها هختار الارتكل اللي اداتها دي. فانا عندي موتر اداتها دي فاختار موتر. Das ist meine Mutter، هذه تكون ماما. اوكي، نهى، انا بكلم نهى. نهى ist das deine Schwester، هي دي اختك انتي. شفستر اداتها دي، فلما جينا حطينا البوسيف ارتكل بتاعي ما قلتش داين شفستر ناين ايش هاب داين شفستر جزاكت، قلت داين. اوكي، دان محمد اند احمد، بكلم محمد واحمد. زندو ايرا بوشر هير، هنا بوشر يعني كتب، وهنا الكلمه جايه بلورال جمع، وبما اني بكلم احمد ومحمد فبقول لهم انتم، وانتم يعني اير، واير هتاخد اوير او اويرا، خدت اويرا علشان بوشر اداتها دي بلورال. اوكي، دان
ليزا اوند بيترا زند نشت دا. ليزا وبيترا مش هنا. فو زند ايغا هيفت، فين الكشاكيل بتاعتهم؟ هم كانوا غايبين، فانا كنت بسأل عن الكشاكيل بتاعتهم، فبقول هم فين. حاجتهم هم ما اللي هي بمعنى زي، وقلنا ايا كان زي او زي او زي بياخدوا في البوسيسيف ارتكل بتاعتهم ايه او در ايغا. حطيت ايغا هنا علشان هيفت جايه بلورال بقت هيفتا، فحطيت لها ايغا. تمام، اتمنى تكون الاسئله بتاعتنا الامثله بتاعتنا واضحه جدا وما فيهاش اي مشكله. الفكره ان انا لازم احفظ كل برزنار برنومن بياخد ايه بالظبط في البوسيسيف ارتكل بتاعته، لازم احفظها كويس جدا علشان اقدر احله، علشان اقدر اتكلم واعمل جمله بالبوسيسيف ارتكل بتاعتي. فانا لازم اهم حاجه في الدرس عندي هنا اكون حافظه البوسيسيف ارتكل وحافظه الارتكل بتاعت الكلمه كمان. لو حافظه البوسيسيف ارتكل من غير الكلمه انا مش هعمل اي حاجه ومش هستفاد اي حاجه. فانا لازم اكون حافظه الارتكل بتاعتي كويس جدا من قبل ما احط الباي شبيل. اتفقنا؟ بكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. التزامن فاسونج بتاعنا بسرعة، ان انا عندي نون بيرسونال برنومن. نرجع لأول سلايد، عندي البسوسيف ارتكل بتاعتنا هما 9 زي البيرسونال برنومن. ايش بتاخد؟ ماين او ماينة، دو داين او داينة، ايه زين زينة، اس زين زينة، زي يا ايغا، فيا اونزا اونزاغي، زي يا ايغا، زي يا ايغا، ايا اويا اويرا. قلنا امتى بحط بالاي وامتى من غير الاي. لو من غير الاي مع الدير والدس، بالاي مع الدي والدي بلورال، او كده يكون التزامن فاسونج بتاعنا كمان خلص. واشوفكم في حلقه جديده من دويتش ليرنين. او بيدرزين.